السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أهلا متتبعين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. نبداو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم يوميات أم ريان. نتمنى أن الفيديوهات اللي كنقدم لكم ينالوا الإعجاب ديالكم، ولا عجبكم ما تنساوش ديروا لي شي like وشي abonner باش تشجعوني باش نجيب لكم فيديوهات زوينين ان شاء الله. اليوم جيت باش نشارك معكم واحد الرايب اللي اكيد اي واحد كيعرف يصاوب الرايب، ماشي انا كنوريكم كيفاش تصاوبوا الرايب، انا بغيت غير نشاركو معكم لا اقل ولا اكثر. نتمنى انه الى الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا معايا عندي هنايا الحليب على حسب الكمية اللي بغيتو. عندي زوج ساشيات ديال vanille، كاس ديال السكر ودانون ديال فانيلا. غادي ناخذ داك الحليب غادي نطيبوه، غادي نشعل عليه العافية اللي تكون متوسطه، ما تكونش عالية باش ما يبيضش لينا داك الحليب. كنزيدو كاس ديال السكر، عندي هنايا غير كاس صغير، تقدروا نتوما ديروا كاس كبير، ولكن غادي نزيدو يعني sachet ديال vanille، يعني من الاحسن حيت كيجي حلو بزاف، احسن ديروا كاس صغير. غادي ندوز هنايا غادي نخلط في واحد الاناء كاس ديال الحليب، جوج ساشيات ديال vanille، فاقبل صومنا وأعده عاما بعد عام. ودانون ديال الفانيلا بطبيعة الحال. صافي غادي نخلطهم، غادي نخلط هاد المكونات ينسجموا ليا، غادي نخلطهم بالطراب الكهربائي. تقدروا تستعملوا الطراب اليدوي، ولكن خص داك دانون اللي تفتوه يذوب لكم، مبقاش محبب باش ما يجيكمش محبب في الرايب ديالكم. من الاحسن تطربوه بالطراب كهربائي احسن. غادي نخلط هذا الشيء وغادي نرجع معكم. واظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا تهفو. كنخلطو مزيان كما شفتو معنا. صافي داب لي هذاك الدانون بهذا الشكل هذا، كيجي دايب ما كيجيش محبب. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا بلي الحليب طاب ليا. صافي كنحيدو كنخليه يبرد واحد شوية، من طبيعة الحال كنخليوه يبرد حيت الا ضفنا داك الدانون على داك الحليب سخون ما كيصدقش لينا الرايب ديالنا، يعني من الاحسن تخليو الحليب ديالكم يبرد واحد شوية عاد تضيفوا عليه داك الخليط. كنحركو بحال هكا مزيان. صافي كنحاول باش نحيد ليه ديك الكشكوشه. كنحاول نحيدوها كاملة ما يبقاش فيها. في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، يا رب فاقبل صومنا وأعده عاما بعد عام، يا رب صل على الذي فاقت محامده الأنام. صافي هنايا كنوجد الكيسان اللي غادي نطيب فيهم الريب ديالي. صافي وكنخويه شوية باش ما كنعمر الكويسات ديالي بحال هكذا. في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر. صافي غادي نعمر الكويسات ديالي وغادي نرجع معكم. وأظلنا شهر السلام، ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا تهفو له وتهيم فيه فلا تلام، أيامه قدسية غيم سقى الدنيا سلام، غيم سقى الدنيا سلام. وأظلنا شهر السلام، ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، تروي القلوب من الظما، والليل يعبق بالقيام، والعتق فيه هدية من ربنا حسن الختام، من ربنا حسن الختام. وأظلنا شهر السلام، ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام. يا رب فاقبل صومنا وأعده عاما بعد عام، يا رب. صافي هنايا عمرت الكيسان ديالي، وعندي هنايا الطنجره اللي درت فيها الماء السخون. غير فاش تبغيو طيبوا الكويسات ديالكم خليوه واحد شوية حتى يمشي داك البخار ديال داك الماء السخون، عاد طيبوا الكيسان ديالكم باش ما يرجعش يكون في الرايب. صافي كنستف بحال هكا الكيسان في الطنجره ديالي. في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام. وأظلنا شهر السلام، ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله. صافي كنغطي الرايب ديالي، كنغطيه مزيان. حاجة مهمة البنات انكم تغطيوه مزيان باش يصدق لكم الرايب ديالكم. وتهيم فيه فلا تلام، أيامه قدسية غيم. كنهز واحد البلاستيك وكنزيدها عليه، كنغلفها عليه مزيان. هنا راه غطيته مزيان البنات، تنتوما غطيوه مزيان باش يصدق لكم الرايب ديالكم ان شاء الله. صافي وكنغطيوه كما كتشوفوا معايا، راه غطيته مزيان، زدت عليه واحد الفوطه اخرى وغنزيد عليه واحدة اخرى، يعني حاولوا تغطيوه مزيان باش يطلع لكم الرايب ديالكم. صافي وكنغطيوه وكنخليوه نتوما على حسب وقت ما بغيتو، يعني تقدروا تخليوه نهار كامل ولا ليلة كاملة. انا خليته نهار كامل حتى العشية عاد. الى حبوباتي هذا هو الرايب ديالنا من بعد ما خليته نهار كامل. كما كتشوفوا النتيجة راه طلع خطير وزوين وطبيعي 100%. كما كتشوفوا راه باقي ما دخلتو الثلاجة ما حتى شي حاجة، يلا خرجتو ادخلوا الثلاجة باش يبرد لكم. كما كتشوفوا راه قلبت الكاس قدامكم ما طاح ما حتى شي حاجة. راه طبيعي البنات، طبيعي 100%. كتدخلوه للثلاجه باش يبرد وتقدموه بالصحة والراحة. ونتمنى الى عجبكم ديروا لي شي like وشي abonner فضلا وليس امرا، باش حتى انا نجيب لكم فيديوهات يكونوا في المستوى ان شاء الله. وبسلامه عليكم، نتسناو الجديد من يوميات ام ريان.